يعني كولر بيتكلم عن المباراة، وزي ما حضراتكم يعني متابعين، تعالوا أنا وأنت وحضراتكم نشوف كولر قال إيه عن مباراة بكرة الهامة جدا في مشوار النادي الأهلي للحصول على البطولة الأفريقية. مباراة ومبسوطين جدا اكتر ان الجمهور بكره ان شاء الله هيكون مقفل الاستاد. Wir wissen aber auch, dass es ein schwieriges Spiel wird gegen einen starken Gegner, der seiner Gruppe den ersten Platz geholt hat. بس احنا عارفين كويس ان هو هيبقى ماتش صعب ضد فريق كبير، فريق صعب جدا، فريق كان متصدر مجموعته ودور المجموعات. Dementsprechend, ja, denke ich, ist natürlich auch der Fußball in Marokko ist, hat mehr Ansehen bekommen auch durch das, dass die Nationalmannschaft ins Halbfinale gekommen ist bei der Weltmeisterschaft. كمان الكرة المغربية بتشهد طفرة كبيرة الفترة الأخيرة ومنشافة جدا على مستوى العالم، بالذات بعد أداء المنتخب المغربي في كأس العالم والنتائج اللي بعد كده، فالكرة المغربية في تطور ملحوظ. Und dementsprechend weiß ich auch, dass es und dass sie hervorragende Spieler haben, die ja sehr gefährlich sind, sehr gut kombinieren können und dementsprechend ja, werden wir uns oder sind wir vorbereitet und wissen auch, was zu tun ist. فبالتالي انا عارف ان فريق الرجاء عنده لعيبه كويسه جدا، لعيبه كبيره، لعيبه مهاراتها عاليه، بتعرف تنقل الكوره كويس، بتلعب كوره كويس جدا، وبالتالي فانا عارف انهم خطيرين جدا، ده كله احنا عارفه، وبالتالي احنا متحضرين كويس للمباراه ومستعدين وواخدين الامور بجديه. زي ما حضراتكم شفتوا وسمعتوا معايا، يعني الراجل مركز، كولر من النوع المدربين المركزين، لما حتى المؤتمرات الصحفيه بيطلع فيها بيكون تحس في كلامه نوع من انواع الهدوء، ولكن ليها اهدافها. يعني عجبني جدا ان هو بيقول لك لا، ده اكيد هو فريق كبير وفريق خطر وكان متصدر مجموعته في دور المجموعات، لكن نقطه كمان ان هو عندهم لعيبه كتيره، عندهم مهارات فنيه، بيقدروا يلعبوا كوره بشكل كويس. يعني زي ما حضراتكم عارفين هو كمان بيأكد الرساله ان حتى لو في لعيبه غايبه عن فريق الرجاء اعتقد مش هيكون ليها التأثير الكبير، ودايما الفرق الكبيره بيكون التأثير مش هقول لك مش موجود، ولكن اللعيبه اللي بتاخد فرصتها واللعيبه اللي هتاخد فرصتها بكره بديلا او مكان اللعيبه المصابه